السلام عليكم الإخوة الكرام. تنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحة جيدة وحتوما والأهل نتاعكم. كيف ما بغيت نوضح الطيور اللي كاينين، منهم كاين الكناري الموزيك غوج، منهم اللي تلون ومنهم اللي مازال، وكاين حتى كناري الريسيسيف. منهم اللي هو سلالة حرة ومنهم اللي هو خارج من البورتور ريسيسيف، يعني الوالدين اللي هازين الدم ديال ريسيسيف، يعني هي شي حاجة قليلة. بحال مثلا هذاك اللي فيه طاش نواغ راه من شي حاجة هازة الدم ديال ريسيسيف. هنا كاين شي حاجة بلدية، يعني بحال هذاك اللي فيه طاش راه بلون دومينو، وكاين شي حاجة صفرا بلدية وكاين شي حاجة صفرا ريسيسيف، يعني ريسيسيف ليبو. هادو وليدات ديال الكناري الموزيك غوج، يعني اخر ولاد كاينين عندهم تقريبا شي شهرين ولا ثلاثة. راه كاين فيهم اللي تلون وكاين فيهم اللي مازال ما بدا يتلون. هادو الوالدين، وحتى هادو شي حاجة منهم في الوالدين، وكاين حتى هادو ما والدين. كوبلا كبيرة خادمة عام فايت. هادو ساتيني موزيك غوج، هادي نتوى، وهادو يمكن ذكورة ولكن الرجل داخل في واحد الضليمة ما بينينش مزيان. هنا اكيد ان البعض غادي يشوف هاد الطيور، كاين اللي غيبغي منهم شي حاجة. المهم راه ما في ملكية واحد الاخ، راه هو اللي مكلف يعني نقدر نقول بالتسيير ديالهم. يقدر يبيع منهم، يقدر يحيد منهم شي حاجة. فاللي بغى شي حاجة يمكن له اما يخلي الرقم ديالو في التعليق او يتواصل معنا في التعليق. من الاحسن يخلي الرقم او يرسل الرقم ديالو في الصفحة ديال الفيسبوك بنفس اسم القناة. وما بقى ليا الا نقول لكم السلام عليكم، والله يوفقنا ووفقكم جميعا.